يروي القرآن الكريم كتاب الإسلام المقدس قصص الأنبياء عليهم السلام. تحمل كل قصة دروسا عظيمة للبشرية. من بين هذه القصص تبرز قصة النبي يوسف عليه السلام بسردها الآسر، حبكتها المعقدة وحكمتها الخالدة. تأخذنا هذه القصة التي تمتد لعدة فصول في سورة يوسف في رحلة عبر أعماق المشاعر الإنسانية: الحب، الغيرة، الخيانة، المغفرة، وفي النهاية العدالة الإلهية. قصة النبي يوسف ليست مجرد قصة تاريخية، إنها قصة رمزية لكل الأزمان، تقدم التوجيه والعزاء لمن يواجهون المحن والشدائد. حياته التي تميزت بالشدائد والانتصار تجسد قوة الإيمان الراسخ في مواجهة الصعاب. عندما كان يوسف صبيا صغيرا رأى حلما قويا، رأى 11 كوكبا والشمس والقمر يسجدون له جميعا. هذا الحلم النابض بالحيوية المليء بالصور الرمزية أثر بعمق في يوسف الصغير. بكل حماس شارك حلمه مع والده الحبيب النبي يعقوب عليه السلام. إدراكا لطبيعته الإلهية نصح يعقوب يوسف بإبقاء الحلم سرا عن إخوته. فهم يعقوب احتمالية الحسد والشقاق داخل الأسرة. كان يعلم أن أبناؤه الآخرين يكنون مشاعر الغيرة تجاه يوسف ابن أبيهم المفضل. هذا الحلم بما يحمله من دلالات على مكانة يوسف المستقبلية يمكن أن يفاقم هذه المشاعر، مما يؤدي إلى عواقب لا يمكن توقعها. مدفوعين بالغيرة والاستياء، بدأ إخوة يوسف بالتآمر ضده. لم يتمكنوا من تحمل فكرة أن حلم يوسف قد يتحقق. رأوه تهديدا لمكانتهم ومحبة والدهم لهم. تآمروا للتخلص من يوسف، وقرروا في النهاية إلقائه في بئر عميقة. اقترب الإخوة من والدهم برقاء مخادع. طلبوا منه أن يدع يوسف يخرج معهم، ووعدوه بمراقبته. أعمته خداعهم، فوافق يعقوب على مض. لم يكن يعلم أن هذه ستكون بداية فراق طويل ومؤلم لابنه الحبيب. أخذ الإخوة يوسف إلى بئر بعيدة وألقوه فيها بلا رحمة. تركوه هناك وحيدا وخائفا في ظلام البئر. عادوا إلى والدهم وتظاهروا بالحزن، وأروه قميص يوسف الممزق الملطخ بدم حيوان، وهو دليل ملفق. رفض يعقوب المكسور القلب والمشكوك تصديق أبنائه، واضعا ثقته في تدبير الله. دون علم الإخوة مرت قافلة واكتشفت يوسف. سحبوه من البئر، وإدراكا لقيمته باعوه كعبد في مصر. وهكذا بدأ فصل جديد في حياة يوسف، مليء بالتحديات غير المتوقعة والبركات غير المتوقعة.